كيفاش تعرف pointure ك من غير ما تقيس سبادري؟ تاخذ ورقه، تحط فيها ساقك الكل، تشد ستيلو، تدور بستيلو على طول ساقك. بعد ما كملت تشد مسطره، تقيس بالمسطره طول من القدم حتى للصباع. لهنا تلقى ال pointure نتاعك، تلقى ال pointure نتاعك بالسنتيمتر. هو بيدو ال pointure بالسنتيمتر نتاعك. تمشي تشوف ticket بتاع سبدري، ticket بتاع سبدري بتلقى فيها حاجة اسمها CM اللي هي سنتيمتر، والا تلقى JP اللي هي بالجابون، سنتيمتر بالجابون. Il suffit SM 25 وانت ساقك 25 راه يولي يجيك. Il suffit JP تلقاها 260، نحي الصفر، ديما JP نحي الصفر، 260 نحي الصفر تلقى 26، معناتها 26 طول ساقك. الحكاية هذه تساعد برشا الناس اللي تاخذ online. donc il suffit تلقى tableau، ال tableau هذا مربوط بالنايك ومربوط بالاديداس. التابلو هذا فيه سنتيمتر وفيه l'égal نتاعو. اش معناتها؟ معناتها انت كان تلبس 27 سنتيمتر، l'égal نتاع 27 سنتيمتر 42. مثلا في نيو بالانس l'égal نتاع 25 سنتيمتر تلقاها مثلا 41 ونص. كل ماركة وعندها تابلو نتاع ال pointure نتاعها. لهنا ان شاء الله تكون الافادة كبيرة لكم انتم، وبالنسبة للناس اللي تحب حاجة originale و masse، حضروا رواحكم، بوتيك فكرون ديما سلعه originale.